يعني شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم حمندلي من يوميات حمندلي. هاي اليوم احنا وصلنا للصيد. هاي جواميس هنا وبتي تتونس هنا. اليوم احنا بدياله جايين ان شاء الله نصيد سمك. ذولا جماعتي انتم سمعتوهم، امين ولد عمتي ذولا اثنين، وهذا ان شاء الله نشوف انه جاي ندور لنا على بكان حتى ننصب بيه نصيد. هاي شباب وصلنا سر بكان الصيد. هذا الصيد، هاي السنارة، هاي ويانا شباب. هاي شباب نزلنا هسه. like واشتراك like. شباب هسه حضرنا السنارة، بس نسوي العجين مالنا ونشمر. هنا شباب سويت لي العجين بطحين، هسه راح اسوي هذا البلت مال الدجاج فيتامين. نسيت اصور لكم شلون سويت العجين. رجع هنا اهتمي بس من الشمس. خلي هيش نسوي شوي شوي، كل ما نحتاج نسوي احسن. لا يبس ولا هاي. خلي العلقة حتى ما ينشق. شوف هذا السمك الصغار. شوي شباب ترى الجو حار، موبايل يفصل من الحار. هاي شباب تدرون الموبايل فصل من الحر. خلي شوية مي. ذا انا لفيناه هيجي سويته. يعني شبابنا شمرنا هنا السنارات وقعدنا. هذا البلبل جبناه يعني. هاي شباب بعدنا لهسه بالصيد، كل شي ما صدنا. اكو نقر بس السمك ما ادري شيش رجاي، وان شاء الله نصيد ونوثق لكم. شلون جاي تنقل؟ شوف شوف تنقل جايبه الشنية سمك ياكل، بركة الله يسر. شباب عذرونا التصوير كسعف، الجو حار، الشمس وين فوق انا، وكل ساعة يفصل الموبايل من الحر. ناصبين السنارات وحاطينهن جرسات ومتانينهن، بس عذرونا قلنا لكم التصوير كل ساعة يفصل. ليش؟ لأن الجو حار، الموبايل ما يتحمل يخليه يفصل. وهذا السمك الصغار خلينا نشوفه لكم. شوف ايش حفاه، هاي مطلعه راسه. هذا الصيد مالنا احنا كله هيش نصيد، كله هيش نصيد احنا. هذا صيدنا احنا.